ما بيطلع الصوت لبرا، والله ما بيطلع. شو يا بابا؟ برافو شطورين، عم تسبحوا انتو؟ مبسوطين؟ تنكسو؟ وين رحتي؟ شو بتنكسو؟ زعلانة؟ ليش زعلانة؟ بابا انتو عم تطلعوا المي لبرا؟ لا. اوه مبسوطين يا بابا؟ دافية المي، حلوة، بس ممنوع نشرب مي. okay. okay؟ ما بصير ما تشربوا منها. كيف تمي انا؟ هلا هي من انا عندي فلاتر هون فوق، يعني لو بس انه مو برا وعم تتعرض للغبره وهيك. هلا بغيرها، هلا اليوم خلص، يعني يوم الثاني الثالث خلص ما سبحوا فيها، لانه نزلوا فيها وطلعوا هداك اليوم، فانه تضل هيك 3 4 ايام لا حاجه. نظيفه. شو يا حبيبي؟ يلا الشطورين، بكره بدي اشوفكم كيف عم تسبحوا، okay؟ بكره راح نروح في بحر وفي سباحه وفي بس انت بتسبح بالبحر، بدي اسبح معك. إيه بس ازي بالبحر، ماشي. بحر. نسبح بالبحر. بس بالباب انت أنا. بتخاف؟ لا. ايوه لا بيسبح سنه. بابا والقرش. بدك تضرب القرش، بدك تفك له سنه. بدي اكل سنه. بده ياكل سن القرش اذا مسكه بالبحر. بكره بتشوفوه مثل زرفه شوي بيطلع. كنت عم لكم الطاوله شايفين لحالها على اشورت، والله ما توفقنا فيها. ليك وهذا بده يطق كمان، بده يفلع على الشمس، لسه ما اجى. اصلا نحن وقت اللي جبناها ليكو هون كمان خلص، نحن وقت اللي جبناها بوقت ما كان الشوب حتى قوي، يعني اذا بتتذكروا ايمت جينا على البيت، ايمت جينا نحن على البيت، ما بعرف اذا كان شوب ولا ما بتذكر حبيبي. وقت جينا اول ما اخذنا كان شوب كتير، اول ما اخذنا البيت هون، قصدي وقت جبنا هاي وحطيناها كان اخر الصيفيه، ايه فلسه ما شد الشوب. هلا طلع طق اثنين، وهون كمان عم تكفى عليها. الكراسي تمام، بس نوعيه الطاوله خشبها ما مزبوط، ما بعرف اذا بتتزبط ولا شيء. انا مو مشان شيء، هلا بشو بدنا نتعذب سنه الجاي؟ هلا ما يعني هلا اسبوعين وخالصين برا، اسبوع مو اسبوعين، بس الفكره انه بدنا نلاقي طاوله تتناسب مع الجل، مع البيرجولا، مع عرفتي؟ بتلاقي نفسها. ما بدي اجيب نفس ال quality. لا مو عرفتي؟ بدي افصلها تفصيل ساعتها، خشب مرتب. اتأذت من العاصفة. المي وهيك. شو قليل؟ قليل ريت شوي. بس هن هدول للخارجي يعني، قصدي لحظة، هذا الحديث بنحكيه إذا كان لها 4 5 سنين، بس هذا الخارجي ما صار له، يعني ما قطعت معنا شيء. مي عادي، لا هذا الحديث احكيه انه بعد 4 5 سنين يصير، 3 سنين يعني، مو بصيفية مو بشتوية وحدة. 4 ايام ورا بعض كانت العاصفة قوية. ما بيأثر، في نوعية خشب بتجي وبزائد بيحطوا مواد عزل، أنا بعرف هاي المهنة واللي بيشتغل بالخشب بيعرف. احكيني هذا الحديث بعد 3 سنين يصير بالنهاية خشب. أنا قصدي عيوني شو صار على الأولاد. ايه.